keep going yeah until شو اسمه يوصل النص. What are we doing boys? نسوي له بلد على الجيب. حسن حيسوي demonstration ليش يا حسن؟ كيف كنا ندخل كمان وكيف ندخل الآن. يلا. الحين شايف ذا؟ ايه. أسوي كمان بعدين الآن. وهذا الحين زمان. لما طلع أول ما طلع. كذا كنت تطلع أول؟ طيب الحين. ولازم ننزل كمان. والآن. Good job. Right.